بنادم وراه يكمل. يا ولدي عمي. ايوا ما عندهاش ما حكيتيش على ال ski. المغني المغني. قلت لك صار لك. شقدني نحكي لك اخويا. شقتك غريب. شقدك غريب يا بنت الناس. قول ميرال كي راك اخويا. واحد سقساني عليك، قال لي مصطفى وراه، قال لي مش لا في الحمله، لا في المسيره، لا انت راك vacances. راني دارك اخويا، قول يا راني دارك اخويا. انت راه يدير في ال ski، راه كنت في les Alpes. وا نيشان، ça va راكم غايا؟ انت اخويا. الحمد لله. ريح شويه. لا ça va très bien، وانتم كراكم دايرين؟ صعب اخويا. يا صاحبي غيبه ياه. انا اللي خويا كنت. انا اللي ديزاد راهم يضلوا يسقسوا بيا. يا خويا ضري ساعة ساعة تسقسيني والو وتفرحني والو، راك كاع راقد، راك غايب على الساحه. انت راك غايب على الساحة خويا. الساحة الفنيه. وكنت ساعة ساعة تجيب لنا جديد، كنت ساعة ساعة تفرحنا. رمضان راه جاي، رمضان ان شاء الله. خويا هو رمضان باقي لنا شهرين وقالوا منا حنا رمضان. لا ما بقالش، ما بقى. يا ما بقى شهرين. ياك. ها والله. يا خويا راك تشوف رانا في كاياسون. واه. تعرف كاياسون ولا ما تعرفهاش كاياسون؟ حومه. ايه، ancien quartier. Populaire. Populaire. سي محمد وانا c'est la rue Soleil. انا يقول لك زعما الشمس ملي تشرق الى تتغرب. روح روح منا، روح مع droit. نبدلوا لهم شويه. اسمحني، قال لك ملي تشرق الشمس وهي تضرب فيها تتغرب. Rue Soleil. منها la rue Soleil، طريق السمش. هذه هي. هاكتي امير رانا OK trois frères امير ثاني. استاد قديم هذا. Ancien ملعب. ملعب تاع بلعباس. خويا عندنا صوالح اللي زعما قاعدين تاريخ. وهذه هذه مصطفى، هذه هذه تاع المعوقين. وهذه تاع المعوقين، تاع les handicapés. قلت لك كاين الصوالح اللي قاعدين خانه خانه، تحس باللي l'histoire تاع بلعباس، راك معايا؟ كي تشوف كيما كان stade Trois Frères اميروش، هذه وقت فرنسا، وقت هذاك كانوا يدخلوا، كانوا يلعبوا، كانت les SMB بكري à l'époque، بكري راك معايا؟ الى يومنا هذا وراه تشوف راه ستاد راه قاعد normal. بعد كان الناس اللي راهم في الغربة مازال ما شاف ستاد، راه في شحال ما شافاش. هذا بالمناسبه، ها هو انا قدام، ها هو stade des Trois Frères اميروش. اميروش. هذه هي. روح هاك ولا هاك مع الطليان. خويا نوضو هاك. هيا روح، هيا روح. هذه هي، تشوف اميره خويا رانا مع والحيه اللي فرحتنا وزعما ورانا فرحانين بيها وكلش. النو اللي صبت والغيث هذا اللي صب طانا فايده. من الفيديو اللي زبطنا على التالي ما في شرب لانو. كنا ندعو. على حساب القلوب، على حساب القلوب، النو بالقلوب. الحمد لله، الحمد لله. وهنا هنا الحملة الانتخابيه، هنا كي تجي الحملة يغرقوا هنا bâtiment الطليان. À l'époque بصح دروك تريقلت. واه نعقل انا تريقلت. ايه تعقل انا à l'époque كنا نقزوا من هذا إيه. وكنا نقزوا للسطاد ياه. حسرة. كي كان le charme تاع ال football. Football اصاحبي. صاحبي يا صاحبي. عندنا رانا هنا في باب الضايا، هذا باب الضايا. هادو bâtiment الطليان، اسمهم bâtiment الطليان مصطفى. Les Italiens جاو بناو هنا، كانوا عندهم projet هنا بناوه، كانوا يسكنوا فيه وكلش. كانوا خدامين هنا، كانوا خدامين هنا. Après راحوا خلاو هذا الى يومنا هذا، راك تشوف préfabriqué وراه قاعد. كانت تدخل لهم الحملة هنا تاع premier étage. Ça y est احنا سوينا هذاك الامر. يا heureusement كنتوا في الميدان. كنا في الميدان وقلنا لهم هذا الامر يا mon frère. ايوا هذه هي. يا mon frère. فهمتني، هذه هي. رانا نتجولوا هنا في باب الضايا، راك تشوفوا بينا. C'est un ما نقولوش ancien quartier، بصح زعما في الثمانينات، هو من الثمانينات الى يومنا هذا، راك معايا؟ راك تشوف quartier شباب لاباس، الناس تاعه متربيين. لا الناس كاع متربيين. دور منا. واخويا. دور منا باش تخرجوا. ومنا كي دور منا à droite. Oui خويا، ها نخرجوا عند المقام، la rocade، المقام الشهيد. مقام ما كان كاين واحد الوقت، ما كان كاين والو. لا لا، كانت خاويه. كانت خاويه. متى بناوها مقام؟ في les années مع les années التسعينات. واه نيشان. مع التسعينات وروح عليا. ما كاين نخرجوا، شنو تقول لي مصطفى؟ هذه اميره خويا، راك خلينا نتوحشوك اخويا. الله يسلمك. تخلينا نتوحشوك اخويا وتغيب علينا. الله يسلمك. كنت ساعة ساعة دير فيديو، كنت ساعة ساعة تفرحنا، وكنت ساعة ساعة تجيب لنا جديد. راني نشوف فيك والو، راك دايرك. الظروف الفروض اخويا، الفروض الظروف اخويا، الوليدات، راني مولا وليدات موس، رانا مولا وليدات. راك père de famille، oui نيشان. هذه هي. سامي quand même عندك الشعبية تاعك. لا احبابنا chaque fois نفكر راني زفت les vidéos غير تاع المسيره. لا لا خلينا المسيره، حنا نهضروا في حاجة اخرى. كل واحد راه في مهمه. سمعني. لا toujours نعطيهم حنا شرا صاري. الحمد لله راه bien، الحية راه غاية، راه très bien. كي يكون عندنا الوقت رانا bien، رانا غاية، رانا ما خصنا والو، رانا في لا خاصنا صوالح، خاصنا بزاف صوالح خويا، رانا في بلادنا. لا خاصنا، رانا bien الحمد لله، mais خاصنا صوالح. شوفوا هذه النظرة هذه تاع السميشاليه، روعه روعه، شابه نظره. هذه حاجة فاتت الروعة، هذه الحاجة كيما هكا حاجة مغنيه. هذا راكم قريب المغرب ان شاء الله، يقعد يأذن المغرب رمضان، يقعد يأذن 7 و 27 ان شاء الله. ان شاء الله ان شاء الله يا ربي يدخل علينا بالخير والهنا كما تقول لينا وليكم. راك تشوف فينا اميرال خويا، رانا toujours في العمارنا، نريدو عمارنا، راك تشوف خي. ايوا هذه سمعني، واه هذه اميرال. نعاودوا لهم ان شاء الله chaque fois كي يكونوا هانيين خوتنا. تحية الجزائر يا خويا، احنا رانا هانين. وبلغ لي السلام، toujours ناكد لك ونزيد ناكد لك، بلغ لي السلام للناس الغربة. هاي راه مسلم عليكم ناس الغربة. ايوا كاع اللي راه يتبع فينا وكاع الناس. كاين لا كاين même الناس هنا اللي تبعونا، كاين الناس كاين مثل تلمسان على بالي، هذوك ثاني تيزي وزو، هذوك ثاني تما كاع الولايات نسلموا على كاع 48 ولاية. هذوك ثاني نسلموا عليهم ونسلموا ثاني على الناس الغربة والناس اللي راهم هنا عايشين في الوطن. هذه هي. ايوا اميرال، هذه هي، راك تشوف رانا نتجولوا معاكم. واميره راه فرحنا اليوم، راك تشوف راه مفرحني، حاجة روعه روعه. ايوا راكم تشوفوا، حبسوها ندوروا عند الجامع المقام. يا خويا الحية اللي تبغي ديرها راك انت راك انا راني البوس، انت راك البوس mon frère. اليوم الخميس، اليوم c'est jeudi، oui. الناس على بالك هذه هي اليوم الخميس، عيد ابليس. اي oui، attention attention attention، الحفر الحفر. هذا nouveau quartier هنا، مقام هذا. ايوا ايوا نزيدوا لهم خطره جاية ان شاء الله، نعاودوا نديروا ان شاء الله. ان شاء الله ما كاع وين نديروها لهم، خلوها لهم. ايوا قلنا كلمة اخيرة يا خويا، اش نقولوا كاع اللي راهم يتبعوا فينا، الله يعطيهم الصحة ان شاء الله والله يحفظهم. Vive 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 l'Algérie كاع، والله يجيب الخير لبلادنا ان شاء الله، والله يجيب الخير لبلادنا و vive l'Algérie. وهذه هي. وبلغ الاسلام زو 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 على باري. ايوا هيا روح تمشي تقدم مصطفى، زيدوا تقدموا على باري. وكاين الجامع هذا شباب، هذا قسموا هذا الجامع هذا تاع المقام، تاع المقام. والله ما نجم لي اسمه. المهم واحد الجامع شباب ما شاء الله. هنا رانا نتجولوا داخل في المقام، في المقام. ايوا بلغ لهم السلام. ايا هذه هي خوتي، ايا oui oui الصحة، oui oui.